اخر حاجه الايفالويشن كرايتيريا اللي احنا هنختارها. زي ما قلنا هي بتنقسم لاكسترينسيك وانترينسيك ايفالويشن. الفرق ما بينهم هو الانترينسيك ايفالويشن هو ده الفيريفيكيشن بتاعنا على حسب الاندرستاندينج بتاعنا، يعني اكن احنا اللي بنجادج نفسنا. الاكسترينسيك ايفالويشن اكننا جبنا اكسترنال جادج هو اللي يحكم على البرفورمانس بتاع الالجوريثم، او اكننا بنعمل فاليديشن للالجوريثم بتاعنا. احد الاكزامبلز هو مثلا لو عايزين نعمل مثلا ماشين ترانسليشن، ف الانترنسيك ايفالويشن هيبقى هل احنا ترجمنا كل كلمه لوحدها صح او غلط. وده ممكن نعبر عنه بلوس فانكشن او accuracy او whatever evaluation criteria احنا نختارها. الاكسترينسيك في الحاله دي هو ان احنا ناخد الالجوريثم بتاعنا ونعمل له ديبلويمنت في ريل سيستم بيحكم على الترانسليشن بتاع جمل او دوكيومنتس كامله ورا بعضها، ونشوف البرفورمانس بتاعنا في التاسك دي او الريل سيستم ده هيكون عامل ازاي. ممكن نلاقي انه الانترنسيك اوبجكتيف او اللوس فانكشن قليل، ولكن لما نروح للاكسترنسيك او الاكسترنال جادجمنت نلاقيه سيء. وفي الحاله دي بنبقى محتاجين ان احنا نعيد تفكير في الاوبجكتيف فانكشن اللي احنا عملنا لها ديفينيشن، لان ممكن تكون مش مناسبه لانها مش بتماتش الاند جول او التاسك جول بتاعنا. احد الاخطاء المشهوره هو انه لما نلاقي الاكسترنسيك بيرفورمانس سيء بنروح نعيد تفكير في الاوبتمايزيشن الجوريثم، وده طبعا مش هيحقق النتيجه اللي احنا عايزينها، لانه في النهايه احنا معرفين ايفالويشن كرايتيريا مش بتماتش الحقيقه، وبالتالي بنبقى محتاجين نعيد تفكير في اللوس فانكشن او الاوبجكتيف بتاعنا عشان يماتش التاسك اللي احنا عايزينه. ان جنرال التريننج سايكل بتمشي كالاتي. اول حاجه احنا بنديزاين موديل او بنحط هايبوثيسز للموديل، بنستخدم الكروس فاليديشن عشان نسلكت البيست هايبر بارامترز للالجوريثم، وبعدين اول ما نلاقي البيست هايبر بارامترز بنروح نترين الموديل اللي احنا افترضناه على كل الداتا، بنعمل ايفالويشن على الديفلوبمنت داتا او الهيلد اوت داتا. على حسب البرفورمانس ممكن ان احنا نلاقي انه محتاجين ان احنا نرجع ونعيد تفكير في الموديل او لا. ممكن نلاقي انه الايتريشنز اللي احنا عملناها ادت لانه يحصل حاجه اسمها اوفر فيتنج، هنفهم دي يعني ايه بعد كده، وبالتالي ممكن نعمل عدد من الايتريشنز اقل، وده المعروف باسم الايرلي ستوبنج علشان افويد موضوع الاوفر فيتنج. ولكن الايرلي ستوبنج او الموديل تيوننج او اي حاجه هنعملها من النوع ده مش مسموح انها تتعمل على التست داتا. التست داتا ما بنعملش عليها ايفالويشن ولا بنشوفها غير لما نخلص تريننج على التريننج والديفلوبمنت داتا الاثنين مع بعض. بعد كده لما بنروح للتست داتا هو ده الرقم اللي بنعمل له ريبورتنج، او اللي احنا نقدر نقول البرفورمانس بتاع الالجوريثم بتاعنا عامل ازاي. ما بيبقاش مسموح ان احنا نتيون اي هايبر بارامترز ولا نتشينج الموديل ولا نعمل ايرلي ستوبنج ولا اي حاجه من دي على التست داتا.